حتى ياخذ داك اللون الذهبي كيف ما معروفين. وحنا المغاربة حنا عشاق الشفنج، لابد ما كنتشهاوش الشفنج، ما كاينش ما كيتشهاش. شوف تبارك الله كتيجي فيه الفقاعات، وصراحة كيجي غزال صراحة، احسن من ديال الزنقة بألف ألف درجه. حنا عارفين الزيت يعني مستعملينه مرة واحدة مقلي زوين، عارفين شنو فيه. صافي نستمر في الكمية، يعني كنكمل الكمية اللي عندي. عفوا ما قاداش نهضر، الله يشافينا ويشافيكم شوية الارواح. من بعد ما كنستمر في القلي كنوضعو في داك الكسكاس يتسقطر، وتنقدموه مع كاس ديال الاتاي كيف متعاودين حنايا المغاربة بطبيعة الحال. لاحظوا هنايا شوفوا كي تيجي.